بالنسبه لهذا التمرين كنلاحظوا واخا فيه 3 ديال الاسئله ولكن فيهم شويه ديال لي زاستوس، فيهم شويه ديال الدواغ. بالنسبه للسؤال الاول ما غاديش يطلبوا منك اكثر سوى انك تحدد ا بي ا سي و بي سي. دونك سؤال رقم 1 باش نحددوا الاحداثيات ديال ا بي، عندنا ا بي هي اكس بي موان اكس ا y بي موان y ا. دونك ا بي هي اكس بي هي 5 moins xa moins 3. YB il y a 4. Moins YA c'est moins 2. Donc AB en coordonnées c'est 2, 2. بالنسبة le vecteur AC par définition c'est XC moins XA, YC moins YA. Donc les coordonnées de AC sont XC c'est moins 2, moins XA moins 3, YC c'est 3, moins YA c'est 2. Donc les coordonnées du vecteur AC on a moins 5, point virgule 1. Pour les coordonnées de BC, il suffit de remplacer XC moins XB, point virgule YC moins YB. Donc BC c'est XC il y a moins 2, moins XB il y a 5, point virgule YB il y a YC pardon il y a 3, moins YB il y a 4. Donc BC finalement il y a moins 7 moins 1. Voilà. Donc on a les trois coordonnées. On dit AB, on dit AC, et on dit BC. بالنسبة la deuxième question. قال لك حدد D بحيث A B C D متوازي أضلاع. alors غادي نديروها هنايا. سؤال رقم 2. ملي نقول لك حدد D بحيث A B C D متوازي أضلاع، طريقة الإجابة خاصني نشرح علاش ناخذ بالضبط ا بي كتساوي دي سي وماشي سي. علاش؟ حيت هذا متوازي اضلاع. دونك شنو غادي نقول لدينا ا بي سي دي متوازي اضلاع. اذا المتجهه ا بي تساوي المتجهه دي سي. التساوي والتساوي ديال المتجهتين تيكون بالتساوي ديال المركبات ديالهم، يعني ديال لي كومبوزونط. ديجا عندي ا بي شحال كتساوي، واش عندي دي سي؟ لا، غنمشي نحسبها على اساس ان دي عندي. هادشي اللي كنصح به دائما وكنقول لكم وكنعاودها، ملي تبغيو تحسبوا شي حاجه في الرياضيات سيروا على اساس انكم غتطبقوا التعريف بحال راه كلشي موجود في المعطيات، خاصكم ما تعوضوا. لو لقيت اللي تنقصني شي حاجه نمشي نقلب عليها. دونك هنا غادي نكتب ا بي هي 2 2. دونك هما لي كوردوني ديال ا بي. غادي ندير ان سيستيم كيف درنا قبيله في العلاقات الى عقلتو. دونك غادي ندير ديك اكس بي موان اكس ا كتساوي اكس سي موان اكس دي، y بي موان y ا كتساوي y سي موان y دي. نديرو ان بتي سيستيم واحد اخر. اكس بي موان اكس ا هي هادي، ها هي 5 ناقص 3. دونك ها هي اكس بي موان اكس ا اللي هي 5 ناقص 3 اللي هي 2. دونك غادي نديرو 2 كتساوي اكس سي هي شحال؟ هي موان 2 موان 2 بلس اكس دي موان اكس دي بلوتو. ونجي لهنا y بي موان y ا اللي هي هادي اللي هي 2 حتى هي غنديرو 2 كتساوي y سي اللي هي 3 موان y دي. مزيان. دونك مبقى لي الا نعوض باش نحسب. شنو عندي المعادله الاولى فيها 2 ايكال موان 2 موان اكس دي. دونك هنا ردوا البال واحد القضيه، واحد النصيحه، هذه تساوي ياك كو سوا تكتبت هنا ولا تكتبت هنا ماشي مشكل، حيت ولفتو ملي بديتو تخدموا المعادلات بلي المجاهيل كتكون على اليسار ما فيها باس ندير ناقص 2 ناقص اكس دي هي اللي كتساوي 2. راه ما غيتبدل والو، اللي حيدت هذه وجبتها لهنا. دونك موان اكس دي كتساوي 2 بلس 2
دونك اكس دي كتساوي 2 بلس 2 هي 4 ولا ضربتها في هاد الموان تولي موان 4. بالنسبه لا دوزيام ايكواسيون اللي هي يكغيك عندي 3 موان يكغيك دي كتساوي 2 دونك موان يكغيك دي كتساوي 2 موان 3. 2 موان 3 هي موان 1 مع هاد الناقص هي بلس 1 دونك كتساوي 1. دونك الإحداثيات ديال النقطة دي هما ناقص 4 1. سهل. بالنسبة للسؤال رقم 3 هو السؤال اللي غادي يجيني ربما شوية صعيب. علاش؟ حيت نورمالمون كيقول حدد إحداثيات إي منتصف أ بي. لا دابا قلبوهم، قال لك حدد إحداثيات إي حيث ب هي المنتصف. هنا نردو البال واحد شوية. دونك هذه هي النتيجة ديال السؤال رقم 2. السؤال رقم 3 نبغيو نركزو فيه واحد شوية لأنه سهل، وهذه هي لا ميثود كيفاش كنخرجو. بالنسبة للسؤال رقم 3 عندي إي منتصف أ بي بلوتو عندي بي منتصف إي. فوالا تا أنا تلفت. عندي بي منتصف أ إي. شنو كتعني بي منتصف أ إي؟ غادي نمشي نلقى الإحداثية ديال بي، تقول لي ودي راه عندي، غنقول لك ولكن سمع للنصيحة ديال قبيلة ديالاش ديال ملي كتبغي تخرج شي حاجة في الرياضيات تتمشي على أساس أنك غتطبق العلاقة وكلشي موجود، وديك الساعة العلاقة هي اللي غتقول لك، وقيته اللي تنقصك شي حاجة تمشي تقلب عليها. دونك ملي كنقولو بي منتصف أ إي نترجمو هذه الكتابة الرياضية، يعني أن بي عندها الإحداثية إكس بي إكس أ بلوتو بلس إكس إي سور 2 Y A plus Y I sur 2. مزيان. نمشيو نديرو بي عاود هي شحال إكس أ هي 3 إكس إي ما عنديش دونك هي اللي كنقلب عليها نخليها على 2 Y A 2 بلس Y إي نقسم عاود على 2. مزيان. تقول لي ودي خاصني واحد الحاجة خاصني غير نكون لوجيك. علاش؟ حيت إلا كانت بي هي المنتصف راه هذا كامل خاصو يكون 5 وهذا كامل شحال خاصو يكون 4. دونك غادي نقولو إذا نطابقو الإحداثيات. غادي نقول 3 زائد إكس إي مقسوم على 2 كتساوي 5، وغادي نقول بلي 2 زائد إكغيك إي مقسوم على 2 شحال كتساوي 4. ويكفي أنني نخرجهم على شكل معادلة اللي بسيطة. دونك هادي نجيبها لهنا نضربها في 2 غتولي 10. هادي تولي 3 زائد إكس إي كتساوي 10، وهاد 2 اللي ضربتها هنايا لأنني خاصني نقسم يعني القسمة كتولي ضرب، غادي تولي عندي 2 بلس إكغيك إي كتساوي 8. كحساب بسيط 3 نجيبها لهنا تولي ناقص 3. 10 ناقص 3 هي شحال؟ هي 7. و2 جبتها لهنا تولي ناقص 2، و 8 ناقص 2 هي شحال؟ هي 6. دونك الإحداثيات ديال النقطة إي غادي تكون 7 6. كان هذا هو الدرس ديال المعلم في المستوى. درنا 2 ديال التمارين تطبيقيه ما كاينش كثر. نردوا البال بعض المرات كيقول لك مثلا تكون اي سيمتريك دو ا بارابور ا بي، بمعنى اي مماثله نقطه بي بالنسبه، ولا صوره سي بالازاحه ذات المتجه الى اخره. الدروس اللي قبل يعني تيكونوا عندكم علاقات متجهيه خاصكم تطبقوهم فقط، اما بالنسبه كبيره هادشي اللي كيكون سواء في الامتحان سواء اللي كيكون في الفروض.